حبيت نقول لكم بلي حبيت نرتاح شوية من السوشيال ميديا، نريح شوية مع راسي، يا ما نعاود نولي لكم positive energy. I'm so sorry about this stories. والله العظيم ما كنتش حابة نخرج هكا، بصح tellement عشت معاكم بزاف وبارطاجيت معاكم بزاف حاجات، حبيتكم تحسوا بيا. I'm so sorry. حبيتكم هاد ال energy ما نحبش نوريها قدام ولادي مساكن، حتى نقول لهم يدخلوا للدار نقعد نبكي وحدي. دوكا خلاص، sorry، I'm sorry، I'm sorry. ما نقدرش نزيد نحكي فوق هذا الشيء لخاطر كلش راهو الحمد لله يا ربي عند العداله. الحمد لله عندنا عدالة في بلادنا في الجزائر، عندنا عدالة هنا تاني في هذا البلد. الحمد لله كاين عدالة الإلهية اللي مسخرة هاد العدالة تاع الأرض.